FM، الكلمة ليك. ناخذ التليفون الاول. الو. الو، عسلامة. عسلامة سيدي. انا مش اذا بالتليفون طلبت، انا جيت حتى للاذاعه. هاي. مرحبا. جبت على الفوق. مرحبا. مرحبا بك سيدي، مرحبا. هذه ناس الكافيه، معك نبيل بن عمر وهادي ولد بابا الله وضيفنا عبد الرزاق الشابي bien sûr. مرحبا بك سي فريد بن عمر، مرحبا. نبيل، نبيل مش فريد. صحيح انا فريد اما نبيل. وانا الشادلي ولد بابا الله، الشادلي ولد بابا الله. انا من سمعت بعبد الرزاق جاب حداكم واني الدنيا قلبها. خويا مرحبا بك. مرحبا. جيت الاذاعة ما خلونيش نطلع، كيما كي جبت المسامح كريم ما خلونيش ندخل. وقتاش هذايا سي؟ ديما لا. عندي داري دراش لابس. منين جاي ما عنديش. شنو يقولوا لك ادفع فلوس؟ شنو مشيت حبيت نقابلك البناويت اللي معاك قالوا لي تخلص فلوس، اعطينا فلوس. عبد الرزاق ما يقابلك كان بالفلوس، باش تعدى في المسامح لا تعطينا فلوس. توك الزواول هذوكم، تو انت مساكن هذوكم باش يتعداو بالفلوس. ما لا علاش حتى شكون قابلت؟ ما عندناش بنات يقابلوك. فما العساسه، استنى، فما العساسه في القناة، فما جيت الحنباء اللي حاطينه في الباب، فهمتوا لي صوتني، فهمتوا لي خلاني صوتك. لا لا هذا انا نعرفها الحكاية، لازم تستاهل. bon نعرف اللي العساسه في حنبال يحترموا. قلت لهم باش نوصل صوتي. انت اش عندك؟ باهي ما عليناش. شنو الحالة نتاعك؟ شنو الحالة؟ هاي شنو الحالة؟ انا مريض باش نطلب باش نداوي، نخرج نداوي البر. اش عندك المرض نتاعك خويا؟ شنو المرض؟ هم يقولوا لي زيد ادفع باش تقابل عبد الرزاق، قلت لهم زعما عبد الرزاق طلب فلوس باش نقابل، قالوا لي هو يطلب الفلوس. حسب الحال. هذا ما قالها sur l'antenne عبد الرزاق. هذا كلام تو قلنا لكم sur l'antenne يا ناس. قال لك اللي يطلب الفلوس ما تعطيش. يكذبوا عليكم. لا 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 وما تعطيوش. 60% العكر هذا يتسمى. يا عبد الرزاق وخي راهو مش عباس في قدام حنا بعض. باش علينا، ايش علينا تو انت قداش عطيت؟ قداش عطيت؟ يا عبد الرزاق وخي كان انت في بالك. باهي اسمعني. اي قداش عطيت؟ اي خويا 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 تسمع فيا يا سيدي؟ عندك مشكلة، عندك مشكلة تصفيها للبر. عندك سؤال تسأله لعبد الرزاق الشابي. اسال، ما كانش حكاية اخرى عندك تنجم تصفيها لبرا من الراديو باش تصفي حساباتهم. تفضل سيدي. نحب نسال واني عبد الرزاق علاش ياخذ الفلوس باش يعدي العباد؟ باهي واضح واضح، يعطيك الصحة. عيب عليك سي عبد الرزاق. عبد الرزاق الشابي تاع في ال piège. طبعا هذا كان الميكروفون خفي ولا caméra cachée. هذا ريت وجهي الاخلق شنو شنو الزواوله مساكن. Cap FM، الكلمة ليك.